السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى من الله هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحه والعافيه وتكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحه جيده ان شاء الله. اليوم كما كتشوفوا اختكم رجعات لواحد العصر الصراحه والله العظيم الا في 2021 وباقي الانسان تيعاني من الماء. الصراحه راه احنا ماشي مشكل، احنا يعني غير واحد الفتره قليله غادي نصبروا وغادي غنصبروا غنقضيو باللي كاين، ولكن اللي كيبقى فك هو الناس ديال البوادي، الناس ديال الدواور مساكن اللي ما عندهمش الماء ما عندهمش الضوء. الصراحه اللي كنقدم اليوم انا من هذا المنبر ومن هذا الفيديو تحيه اجلال وتقدير لاي امراه لاي بنت لاي راجل يعني تينوض في السرويه، تينوض مع 4 الصباح مع 3 الصباح تينوض وتمشي تيجيب الماء من شي بلايص اللي كيلومترات باش يجيب الماء. الصراحه وهذا الشيء عندهم يوميا. حنا كما كتشوفوا مقطوع علينا الماء اليوم 3 ايام مقطعين لنا الماء، لان داك كما عرفتوا داك الشيء اللي كان وقع في كازا، داك القوادس اللي كانوا تفرقعوا، داك الفيضانات ديال داك الشتا ما شاء الله امطار الخير اللي كانت صبات، كان تفرقعوا دوك القوادس ديال الواد الحار وداك الشيء. والمهم راه تيصايبوا فيهم دابا، ولكن راه قاطعين الماء تقريبا على كازا كامله. المهم ماشي كازا كامله ولكن شي قاطعينه شي علموه باقي ما قطعوهش، وكل واحد شنو حنا ما علموناش وقطعوا لينا، واختي علموهم وما قطعوش ليهم، حماتي علموها وما قطعوش ليها، لوستي حتى هي علموها وما قطعوش ليها، وحنا اللي ما علموناش قطعوه لينا. المهم كما كتشوفوا هاد الايامات راه حنا تنعاني وتمشيو نجيبوا الماء من واحد الدوار، بعض الخطرات تيحل لنا العساس هكايا، حيت كاينين شي ناس مازال ما ساكنينش معايا في الموبل، وهذاك الماء كيبقى مجموع عندهم في المكان ديالهم، يعني العساس قال لنا استافدوا منه، هما مازال ما سكنوش ومازال ما خداوش يمكن كاع حتى السوارت. المهم حنا تنستغلوا هذاك الظرف وتناخذوا داك الماء، يا اما تناخذوه من التحت، ولكن هاد المره مشينا جبناه من واحد الدوار من واحد البلاصه خارجه على الاقامه، يعني ماشي بعيده بزاف غير شانطي، يعني انا واقفه في الدار ديال ديك السيده وكتبان لي الاقامه. ومسكينه مشينا عند ديك المراه كبرات بينا، كتعرفوا دابا كورونا حتى واحد ما يقدر يدخلك، ولكن حنا ما عندناش غرض اننا ندخلوا، حنا عندنا الغرض بالماء. مشات مسكينه عطاتنا الماء عمرت لنا الماء وقالت لنا مسكينه انا ديت غير 2 بيدويات، ومسكينه قالت لي لا زيدي سيري زيدي ما عندكش حاجه باش تعمري، زادتني هي البيدويات من عندها السطوله. المهم الصراحه الله يخلف عليها ويكثر خيرها، ولكن واخا هكاك ما جيتش بايدي خاويه. جبت الماء وجبت معايا الحامض باش كتعرفوا الكرم ديال المغاربه. الصراحه انا غادا نوريكم الحامض ونوريكم طريقه الترقاد ديالو. المهم كما كتشوفوا خوتي خواتاتي انا الحامض جبته غسلته لانه ديال الشجره، حيدته ليا مسكينه من الشجره في البلاصه، وما نقولش لكم واحد الريحه فيه يا سلام يا سلام يا سلام، وما نقولش لكم انا دابا تندير لكم المونتاج وما نقولش لكم شحال ديال الماء كاين في هذا الحامض ما شاء الله. المهم الحامض البلدي ديال الشجر حيدته ليا من الشجره الصراحه. وعندنا هنايا الملح، راه كنت الحامض غسلته كنت جبته مع كان فيه التراب وداك الشيء، رقدته غسلته مزيان حكيته بواحد الشيته وعقمته مزيان بالخل عاد باش ان شاء الله غادا نخدم به. وهاد البول هادي كانت عندي كنت شاريها شحال هادي وكنت نيت مديرها على قبل الحامض، كل مره كنقول غنشري الحامض البلدي ولكن سبحان الله ما تصابيتش وخديته. تصابيت هاد السيده هادي اللي تهلات فيا وعطاتو ليا الله يعطيها الخير. ان شاء الله غادا نوريكم الطريقه ديال الترقاد ديالي. المهم الحامضه تنشدوها تنقسموها هكا على 4 ولكن تنخليوها مجموعه من التحت، تنحاولوا ما نفرقوهاش من التحت، وحتى لا تفرقت لينا راه ماشي مشكل، يعني راه حتى النصوصات تيترقدوا غير هكا. تنشدوا الحامضه تنعمروها مزيان في ديك الفليحات اللي فلحناها، تنعمروها مزيان وتنحطوها هكا في القرعه وكنعاودوا نديروا وحده اخرى ثاني. المهم كنحاولوا الحامض ما نخليوش الفرق ما بين الحامضه والحامضه، يعني كنضغطوا على الحامضه حيت قد ما ضغطتي عليها كيطلق داك السيرو ديالو، وهذاك السيرو ديالو هو فاش غيترقد، يعني ما غنديروا لا ما لا والو. هذه هي الطريقه ديال الوالده ديالي الصراحه، وما نقولش لكم كيجي واحد الحامض طوب طوب طوب. وانا غادا نصوروا لكم دابا وان شاء الله ملي غادي يرقاد وغادي يوجد غادا نوريه لكم. انا راه من عشاق الحامض المرقد بالاخص البلدي. كما كتشوفوا كنحاول يعني نضغط على الحامضه حتى تشد بلاصتها حدا اختها وما نخليش الفرق بيناتهم. وملي غادي تشوفوا ان شاء الله ملي غنرقدوا غنسالي غنوريكم واحد الطريقه زوينه باش يترقد لكم الحامض دغيا، وميمطوا تشوفوا شحال ديال الماء طلق هذا الحامض هذا باش تعرفوا راه الحامض زوين ما شاء الله. هذه هي الطريقه ديالي، وخا طاح لي هذا النص هذا الربيع هذا ماشي مشكل كنعاود نردو، ولكن ملي غادا نديرو في القرعه غادا نحاول نضغط عليه يعني غادي يشد بلاصتو مع الحامض الاخر كما كتشوفوا. وهذيك الخويات اللي بقاو بحال هكا نعمرهم هكا بنيت بشي ربوعه ولا نصوصه باش يشد بلاصتو مزيان. كما كتشوفوا نحاول نضغط على الحامضه مزيان باش ما نخليش داك الهواء يدور تما. المهم هذه هي الطريقه كما قلت لكم، الحامضه ما تفرقوهاش كامله،
يعني حلو غير فلحوها بحال هكايا وحلوها هكا بصبعانكم وبداو تعمروا بالملحه. الملحه تكون حرشه شويه البنات، ما تكونش الملحه رطبه، لان قد ما كانت الملحه حرشه كيترقد الحامض دغيا، يعني كيدخل في الحامضه، الملح كيدخل في الحامض. كما كتشوفوا قد ما انا تنعمر تنضغط عليه باش يشد بلاصتو. وان شاء الله باقا غادي نرقد معكم الفلفله. انا بغيت ناخذ الفلفله البلديه اللي زوينه اللي كديريها في اي حاجه. هذيك الفلفله البلديه كاينه الفلفله الحاره، راه كاين المزاود، كاين البلدي وكاين الرومي. يعني البلدي هو ديال الترقاد الصراحه، ما داك الرومي الكبير ماشي ديال الترقاد. ان شاء الله باقا تناخذ ان شاء الله الا كتب الله ونرقدوا معكم حتى هو. كما كتشوفوا انا غادي نضغط على القرعه مزيان وعلى الحامضه مزيان حتى تشد بلاصتها حدا اختها. وهذا الحامض ما شاء الله راه كبير، يعني راه ماشي حامض صغير، راه حامضه كبيره، راه تقريبا هنا شي 2 كيلو ديال الحامض. هادشي اللي كاين، هذه هي الطريقه. كما كتشوفوا اخوتي خواتاتي، من بعد ما شو دكيتو مزيان وشوفوا شحال ديال الماء طلق ومازال باقي غادي يطلق الماء. انا البلايص اللي بقاو لي خاوين عمرتهم بداك النصوصه، درت نصوصه هكاك وعمرتهم. وهاد المويهه هذه اللي بقات اللي طلق لي الحامض في الطبسيل اللي كنت كنرقد فيه حتى هي بالمليحه ديالها غادا نديرها غادا نكبها هكا غير شويه من الفوق. وضروري نتوما ملي تبغيو طيبوا بالحامض راكم ما غاديش ديروا الملح في الاول، الملح غديروها في يعني تذوقوا عاد ديروا الملح، لان الحامض كما كتشوفوا راه فيه الملح. صافي دابا غادا ناخذ واحد البلاستيكه بحال هكا نقيه، بلاستيك غذائي، غادا نطويها هكايا على جوج وغادا نحاول نسد بها القرعه مزيان، لان باش ما يدخلش داك النفس، خاص داك النفس ما تدخلش، البرد ما يدخلش للقرعه نهائيا. صافي غنزيرها بهاد القرعه بالغلاقه ديالها. صافي وغادا نوريكم الطريقه. كل يومين قلبوا القرعه، مره غديروا ليها بحال هكا يومين غتخليوها هكا على وجهها هكا الغلاقه تكون لتحت، ودوز يومين عاوتاني ولا 3 ايام عاودوا ثاني قلبوا القرعه بحال هكايا باش يترقد لكم الحامض من داك الماء يهبط الحامض لتحت ويطلع وملي تقلبوها ثاني يطلع الحامض اللي الفوق. هذه هي الطريقه باش كيرقدوا والدينا الحامض. الصراحه طريقه زوينه بزاف وعمليه وكيترقد بها الحامض دغيا. المهم داك الحامضات اللي بقاو لي غنديرهم في واحد القرعه صغيره غير ديال الكونفيتير ان شاء الله، ونرجع معكم نوريكم. وما تنسونيش عفوا ما تنسونيش من لي لايك ديالكم ومن البارطاج الفيديو. شكرا لكم، الى اللقاء. عطيتك قلبي هديه وانت كتمثل عليا، عمري ما كنت انانيه، عاشقه ودايره النيه، وليتي ليا تعادي، نادي عليك وانت غادي، كنت فاهم وما كان دادي وانت في تقلاع.